السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، الصحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا دابا غندير واحد الكريصه د الحرشه للفطور وتبعوا معايا. هذه درت هنا السميده ديال الحرشه رقيقه، وغندير فيها شوية ديال الزيت وغنبدا نخلط. بسم الله. بسم الله. ودايره هنا الملحة. ملي شديت المقله درتها سخنت شوية على ما خلطت الحرشه، ندير فيها شوية ديال الزيت. بسم الله. خبيزه سخونة للفطور زوينة. كنخليو الخبز عاود الاخر اللي كنقولوا حنا الكرون كنخليوه للغدا. مع الفطور ضروري بنادم كيبغي شوية ديال الخبز سخون، على حسب الفطور ماشي بحال الغدا. الفطور بنادم ما كيقصحش فيه مزيان، ولكن الا كان شي حاجة سخونة راه بنادم غادي ياكل. باش ندير هاد الزيت بزاف. هي دابا هي هنا شديتها خلطتها، غير كنلعبوا بها بصبعنا هكا ما كنعجنوهاش. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. كنشكر بزاف هذوك اللي كيديروا ليا تعاليق وال like. راه ملي كندخل كنشوف القناة ديالي فين وصلت وكنشوف هذوك اللي داروا ليا ال like والتعاليق، كنشكركم بزاف. اكثر الشكر ولا كي غنقول لكم كاع ما قدرتش باش غادي نقول لكم. كنفرح ملي كنلقى هذوك التعاليق ديالكم الزوينين وهذوك اللايكات ديالكم الزوينين. الله يزين ايامكم ويخلي لكم صحيحتكم ويعز عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم المشاهدين، الله يحفظكم والله يستركم، الله يعطيكم ما كتمنويتو في خاطركم يا ربي. هانتوما دابا الحريشه ديالي وجدتها للفطور، وتبارك الله عليكم وصباحكم مبروك، تصبحوا وتربحوا، راكم منورين، الله يحفظكم. وكنقول لكم السلام عليكم ودعموا القناة ديالي، الله يجازيكم بخير.